السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الجنود، أهلا وسهلا بكم. مبارك المغربي يحييكم من طنجة للقويرة. شعارنا الثابت: الزروطة في الشياطة، العصا في الرعاوين، أعداء الوحدة الترابية للمملكة المغربية. بغيتوني نهضر لكم على الاف 35، الطائرة الحربية والجيل الخامس وهذا. ماشي مشكل، ضغطوا عليا غادي نهضر لكم على الاف 35 بطريقتي، ولكن قبلوا عليا. قبل ما ندخل في الموضوع يا اصدقاء، لو باب هذاك، لو باب ديال الفاتيكان، ماشي هذا اللي كاين دابا، لا قبل منه قال واحد الكلمه زوينه اخوتي العزاز، ودائما كنتذكرها وعنده الحق. قال لك يعني الانترنت هذه، هاد الشبكه العنكبوتيه، قال لك خلقها الانسان، ولكن بغيت تجي واحد الوقت ما غاديش يبقى يتحكم فيها وتولي هي كتحكم فيه. فربما حنا بدينا كنشوفوا هاد الحوايج هادو. الاف 35 خوتي العزاز، انا بصراحه ما غاديش نقول لكم فيها شي حاجه كثيره. علاش؟ لانني انا مهمتي خوتي العزاز في وسائل التواصل الاجتماعي هي فضح الخونه، فضح اعداء الوحده الترابيه للمملكه المغربيه، وبالاخص النظام الخرخوري الدكتاتوري المجوسي وعصابته المسلحه بوليزاريو الجزائر. اما قضيه التسليح والعسكره وتحركات الجيش وهذا، فهذا ناس، في ناس كاينين فيه ناس مختصين، ناس يعني اختصاصهم هو هذا خدامين، وانا كنثق فيهم شخصيا، واثق في الجيش الملكي المغربي، واثق في القائد الاعلى للقوات المسلحه الملكيه المغربيه ملكنا الغالي محمد السادس نصره الله. باش نهضر لكم على اف 35 اخوتي العزاز، خصني تكون عندي مصداقيه ويكون عندي مصدر صحيح وصحيح جدا. أه المصدر خصني نجيبو من من احدى الجهتين، اما من الجهه البائعه وما الجهه المشتريه. الجهه البائعه هي الولايات المتحده الامريكيه في شخص وزاره دفاعها، او بين قوسين الشركه المصنعه. نمشيو للشركه المصنعه لطائرات اف 35، ونشوفوا واش هناك فعلا صفقه لبيع الاف 35 الى المملكه المغربيه. انا قلبت اخوتي العزاز، ما لقيت حتى شي حاجه من الجانب البائع. مشيت للجانب المشتري. الجانب المشتري هو المملكه المغربيه. شفت اخوتي العزاز الصحافه اللي عندها المصداقيه، الصحافه اللي كتنطق يعني نقدروا نسموها ناطقه باسم الحكومه. شفت القنوات المغربيه اللي كتكلم يعني اللي عندها مصداقيه. لم اجد اثرا لهذا الخبر. اذا اخوتي العزاز، بغيتوا تعرفوا وجهه نظري في الاف 35 المغربيه. يعني ملي حنا كنسمعوا بان المغرب الاف 35 وقوه اقليميه، انا اخوتي العزاز نحن قوه اقليميه بدون اف 35. حنا ما غاديش نتسناو الاف 35 باش نوليو قوه اقليميه من الناحيه العسكريه. فنحن دخلنا في مجال القوه الاقليميه منذ 2006، منذ ان قرر القائد الاعلى للقوات المسلحه الملكيه محمد السادس انه يحول الجيش المغربي من الوضع اللي كان عليه الى جيش احترافي. فدخلنا في الاحترافيه اخوتي العزاز، وعصرنا فيما يتعلق بالتسلح وبالتكوين وبحتى الاتفاقيات اللي كيقومها الجيش الملكي المغربي مع دول عظمى. الاف 35 اخوتي العزاز بالنسبه لي انا، نهار عطينا طريحه الاعداء في امكالا، ما كانش عندنا الاف 35، كانت عندنا واحد الاف 35 غاليه وغاليه جدا. شنو هي العنصر البشري، هي الجندي المغربي اللي كيامن بقضيته، هو الاف 35 تاع المغاربه اخوتي العزاز. الاف 35 ديالنا هي الحكمه والملك القوي اللي عطانا الله سبحانه وتعالى، هو القائد الاعلى للمسلحات الملكيه، والحكمه ديالو هو الاف 35 تاع ديال المملكه المغربيه اخوتي العزاز. الاف 35 ديال المملكه المغربيه اخوتي العزاز هي نتوما المغاربه، الشعب المغربي اللي متحد يد واحده وراء ملكه وراء جيشه. انتم اقوى من الاف 35 اخوتي العزاز. الاف 35 اخوتي العزاز هي قضيتنا العادله، ونحن اصحاب حق. ملي كنكونوا حنا اصحاب حق وكندافعوا على قضيه عادله اللي هي الصحراء المغربيه
ولا شيء آخر غير مغربية، فهذه هي الاف 35 المغربية خوتي العزاز. لأن ملي كتكون كتدافع على الحق وكتكون عند قضيتك عادلة فأنت المنتصر لا محال. أما الذي يدافع عن الباطل كالدولة الخرخورية فمحلها الانهزام لا محال خوتي العزاز. الاف 35 خوتي العزاز هي الاتفاقيات الأمنية اللي كاينة بين المملكة المغربية وبين الدول العظمى، منها الولايات المتحدة الأمريكية، فرنسا، إنجلترا، ألمانيا، الصين، كلهم عندهم اتفاقيات أمنية مع المغرب. لو قدر علينا ودخلنا في حرب مع أعداء الوحدة الترابية المملكة المغربية النظام الخرخوري، الاف 35 ستكون في الأجواء المغربية لا محال، لأنها من يعني توجد عند دولة صديقة، وهذه الدولة تجمعنا بها اتفاقيات أمنية كثيرة، وآخرها الاتفاقية للتسينات في الرباط على مدة 10 سنين، وهي اتفاقية أمنية وربما يكون فيها ما يسمى بالدفاع الأمني المشترك. الاف 35 المغربيه اخوتي العزاز هي الاستثمارات الضخمه والكبيره للقوى العظمى في المملكه المغربيه. فهذه الاستثمارات كتجعل العلاقه بين المملكه المغربيه وهذه الدول العظمى كامريكا وفرنسا والمانيا وانجلترا و دول صديقه. هذه الدول الصديقه ما يمكنش تخلي المملكه المغربيه بوحدها لو دخلت في حرب، لابد انها تتدخل. لماذا؟ لحمايه الصديقه ديالها ولحمايه مصالحها كذلك الموجوده على اراضي المملكه المغربيه. الاف 35 خوتي العزاز ديال المغاربه هي العزيمه اللي كاينه في روح الجندي المغربي، العزيمه اللي كاينه في يعني ايمانه بقضيته وإيمانه بدفاعه عن وطنه. الاف 35 خوتي العزاز تتجلى في جميع الترسانة العسكرية اللي عندنا حنايا، ماشي نتسناو اف 35 باش نولوا أقوياء. فنحن عندنا أنواع كثيرة من الطائرات، من اف 16 إلى الأباتشي إلى يعني حوايج كثيره، والاقمار الاصطناعيه والدبابات الامريكيه، والاقمار الاصطناعيه اقوى بكثير من الاف 35 خوتي العزاز. هذا الخبر هذا اللي جابته هذه الصحيفه الاسبانيه ونوض البلبله، فانا بالنسبه لي هو فقط للاستهلاك المحلي الاسباني، فما نتبعوش في سياستها البروباغندا. يعني البروباغندا الاعلاميه كاين عند الاعداء، فين ما كتلقى شي عدو كيدافع على باطل الا وكتلقاه مسلح بالبروباغندا الاعلاميه وبالكذب وبالنفاق على شعبه. اما العالم فهو يعرف الحقيقه، فما ندخلوش حنا في البروباغندا الاعلاميه خوتي العزاز. الاف 35 هي التلاحم ديال الشعب المغربي وراء ملكه القائد الاعلى للقوات المسلحه الملكيه المغربيه، ووراء جيشه وايمانه ودفاعه عن قضيته العادله، الا وهي الصحراء المغربيه، أرض مغربية، وستبقى مغربية إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أخوتي الأعزاء، أحبكم في الله، وأقول لكم ما تخلعوش أخوتي الأعزاء. حنا محتاجين الاف 35 باش نولي قوة إقليمية. حنا الحمد لله قوة إقليمية، اقتصاديا، أمنيا، سياسيا وعسكريا. بغاو ولا كرهوا، خليونا من ديك البروباغندا ديال جوجل القوه الاقليميه هي هذه الدوله والقوه الاقليميه. لا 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 لا، خليونا من دوك الاحصائيات تاع جوجل. ما عندنا ما نديروا بهم، حنا بغينا نشوفوا اشنو كاين في الواقع خوتي العزاز. فكونوا على يقين بان بلدنا امنا بقوته وبجيشه وبملكه وبشعبه وبقضيته العادله. مبارك المغربي، يحبكم في الله، واللي كذب يقرب يجرب. أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.